c'est ça. Ah ouais, donc درت له la couleur rouge, درت له 60 Arial بولد ايطاليك. اوكي غادي نمشي لهنايا لا باليت ستيل دو باراغراف وغنجي لهادي شيا كريي ان نوفو ستيل. الوغ باش قبل ما نكليكي عليها تنبرك على الت، تنبقى بارك على الت وتنكليكي عليها تدخلني لهاد لابواط دو ديالوج. جو ريبيت غادي نجي نسلك. شوف اول حاجه ندير سيليكسيون ديال هاد لو تكست كامل، تنجي لهنا وتندير الت وتنبقى برك على الت. علاش تنبقى برك على الت؟ باش مين كليك على نوفو ستيل يفتح لي نيشان لابواط. هذيك الت هي اللي تساعدني باش يفتح لي لابواط. اوكي هانتوما شوفوا معايا بولد ايطاليك 60 الكولور ديالها في الغوج داكور اريال وبولد ايطاليك. وهنايا حيت هنا كغون تيتر يقدر يكون شي حاجه سميه، حنا نخليوها كغون تيتر، غنسميوه كغون تيتر لان تما راه غادي يقدر يكون يكون لو شوف لو شيان داكور. دونك حنا دابا درناه هو عطينا التسميه ديال كغون تيتر. الوغ انا درت له كغون تيتر، هاد لو ستيل نسميه كغون تيتر داكور، وخص هادي تكون مكوشيه. ها لابيرسو ديالي اي جو فاليد. ها هو خرج لي كغون تيتر. نمشي نسيليكسيوني هذا نديرو لا كولوراسيون ديالو في لو فير داكور. لو فير لا طاي درناها في 48 اريال. يمكن لي نبدل هاد لا بوليس لا بغيت داكور. ندير كاليبري ها هي انا درت كاليبري بولد ايطاليك و 48 نخليها سيليكسيوني داكور. خذوا معايا لا ديفينيسيون ديال سيليكسيون. ندير الت ونكليكي على هادي. شنو هذا؟ تيتر. غنمشي نسميه تيتر. il faut toujours renommer les éléments ديالنا. ها هما لي زيليمون ديالي درت كاليبري ياك بولد ايطاليك لو 48 لا كولور ديالو بالفير وتكون هذه مكوشيه داكور. ابليكي لو ستيل على لا سيليكسيون. انا غادي بشويه داكور. ها هو التيتر. سو تيتر غنديرو بالبلو داكور ونخليه بهاد لا كولور 38 ولا هذا داكور. نخليه في 30 ونجي لهنايا ونبرك على الت ونسميه سو تيتر. دونك سو تيتر ديك الساعه غيكون شي حاجه في الباراغراف ديالنا. ها هما لي زيليمون ديالو جو فاليد. ها هو داكور. الباراغراف ديالنا هاد الباراغراف راه مشابه لهادي ديالنا ما خصهاش تكون درنا نديرو لها غير 10 داكور نخليوها هكذا. ولكن هادي هي اللي نعطيها 14 الباراغراف ديالنا نعطيها 14. نشوف واش ما كاينش شي سين بلوس. فوالا غنعاود نسيليكسيوني كلشي كونترول ا ولا الباراغراف الاولى ماشي مشكل كونترول ا. فوالا هنا 14 اريال ايطاليك الت جو كليك باراغراف. هاهي راه مكتوبه ديجا بلا ما نعاود نطبيها. غنمحي هادي ونحيد ديك الان. فوالا وهادي مكوشيه يجيو فاليد. هادو كلهم واجدين. تخيل دابا انا عندي هاد لي زيليمون خصني نعاودهم على هادشي كامل. نو نمشي نسيليكسيوني هادي نجي نكليك على كغون تيتر داكور. هي خدت لي لي زيليمون اللي واجدين. نمشي نسيليكسيوني التيتر ونمشي لو ستيل. لي زيليمون اللي سجلت في هذا هما مسجلين هنا او عطاه ليا داكور. نمشي لهادي لي زيليمون ديال سو تيتر. ها هو سو تيتر باراغراف ديالي. انا علاش درتو قدامكم حدا قدام هدا باش تشوفوها هي تعيشوها تشوفها قدام عينيك بلا ما بقاو طالعين هابطين في لي باج. باراغراف ها هي تشونجات خدات لي زيليمون ديالها داكور. هذا هو لافونتاج. انا دابا اللي بغيت نبين لكم شنو لافونتاج. دابا تصور درتي كتاب ديال 100 ورقه داكور وجا ديك السيد قال لك عفاك ديك لو تيتر اللي درتي لينا لاطاي ديالو صغيره وانت عندك شي 100 تيتر داكور. عندك واحد 100 تيتر ديك الكتاب كامل
قد دوز عليهم بواحد بواحد نو نمشي نبدل واحد فيها داكوغ هانتوما غنجي لهنا هاد الاولاني قال لك زيد له في العطاي واخا سيدي نديرو له 60 داكوغ وقال لك ديك اللون ما عجبناش دير لنا لو جون داكوغ هاو هانتوما تشوفوا تبدل الشيء غنخليه سيليكسيوني داكوغ ولكن شنو هذا سي لو تيتر شنو دار لي حدا لو تيتر شنو تيبان لكم هنا بلوس دار واحد لو سي بلوس داكوغ ملي تيكون واحد لو سي بلوس صافي راه كاين ان شونجمون في هذوك لي ستيل كاملين هذوك لي 100 تيتر اللي كاينين في الكتاب كامل كاين واحد فيهم راه تبدل وتيقول لك واش بغيتي دوز لو شونجمون على لي زوطخ تيتر كاملين تقول له وي ها كيفاش غادي نديرو غنمشي لو مونيو كونتكستويال داكوغ بلاتي باردون انيلي نمشي للمونيو بعد بغيتكم تشوفوها هذا هو دابا هذا خصو يكون بحال هذا خصو يجيب هاد لي زيليمون تصور عندي 100 واحد من هذا لتحت لي باج كاملين دونك نجي لهنايا نمشي للمونيو وندير ريديفينير لو ستيل redéfinir le style. Voilà. Alors, il a changé l'élément de vie. فهمتي البلان؟ دونك هذا هو اللي بغيت ندير لكم هذوك بحال دابا تصور انا نعاود ندوبليكي هذا ندير كونترول سي ونديرو عاوتاني لتحت هنايا كونترول في ندير منو بليزيور زيليمون نجيبو هنايا وهو نيت نعاود دوبليكيه بألت الجهه اخرى تصور عندي كتاب كله هكذا جا قال لك لو كغون تيتر ديروا لينا بواحد البلو ونقصلو شويه من لاطاي اوكي نجي لهنا نسيليكسيوني اولا داكوغ قبيله درنا لو شونجمون هنايا كغون تيتر نمشيو نديرو هنايا قال لك نقص نديرو 48 و لا بوليس بغاها كاليبر داكوغ ولا بيليتو درنا نو نديرو كاليبر احسن باش تبان ها هي فوالا ها عطاني لو سي بلس نمشي لهنا منو redéfinir le style او تشونجي عليهم كاملين نسينا اللون نمشي نبدلو اللون نديرو هاد البلو فرونسي او بدينا بالبلو داكوغ هانتوما تشوفوها ها هي نعاود سيليكسيونيها لو سي بلس redéfinir le style او بدلهم كلهم داكوغ تصور عندي منهم بزاف اوكي هاد العمليه درناها بهاد الطريقه بديك redéfinir le style ولكن جا السيد قال لك عفاك هادو كبر ليا في لاطاي ديال لو تكست وزيد ليا في لا كولور ديالو ما نقيسوش غادي نمشي للكغون تيتر هنايا وندير دوبل كليك شفتوني شنو درت هذا نمشي ندير دوبل كليك هنايا ونمشي لهنايا وهنا عندي لي زيليمون اللي تتشوفوا عندي هنايا هما كاينين عندي هنايا الوغ فورما دو كاركتير كاليبري بون ديتاليك هنا بغا سيدي اريال نشوف واش نكوشي هذيك ابيرسي ها هي نكوشي ابيرسي بغا اريال اوكي نطلعوا للفوق نديرو اريال نطاي نيوروما حتى هو دار لو شونجمون فيهم ربعه تاع دوك اللي تحتانيين واش ولا لا صافا غاديين معايا غالبا وي الوغ هانتوما دابا قبيله كنت ندير لو شونجمون هنايا دابا ندخل هنايا هنا ندير دوبل كليك في هذه تدخلني لهاد لابواط داكوغ انا ندخل لي راه 3 باينين ونمشي فورما دو كاركتير شوا قال لك اسيدي زيد فيها في لاطاي دير 60 حنا درنا 60 وقال لك بدل لنا لا بوليس هي تتبدل في بلاص تايم روما هي تبدل تايم روما داكوغ شنو لي كولور نمشيو هنايا فين الكولور هنا ها هي الكولور دي كاركتير قال لك اسيدي بغاها في البلو ها هو تبدل في البلو كلشي تبدل ديريكتومون بلا ما درنا ديك لو تروك ديال ريديفينير تبدل ديريكتومون مفهوم ندخلو في ليكزومبل ديالنا
يلا يلا تقول الله ونعيشوا التجربه في ليكزومبل ديالنا. اوكي دونك هنا هادشي كل. نعم مرحبا. ديجا خدمتو ما عرفتش واش صحيح ولا لا. واخا وريني. آه. شوف بلي ستيل ولا سون لي ستيل؟ عادي صراحة، دابا لا. ملي شفت عاد تأكدت. وي يلا بارطاجي معايا خديجه نشوف. انا راه عطي لما بلاتي نشوف واش عطي لما. وي وي عطي لما. انا جاريت البارطاج. فوالا هذا ديالك. وي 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 بيان. الوغ وي تري بيان. داكور. الوغ هنايا لاحظت في هادي درتي ابيرسي. فوالا عندي بيان مشكل الله في يعينك. هاد نيميروطاسيون، جاتني مقلوبة. ملي دوبليكيت في الأول جاتني مقلوبة. أنت لاحظتي هنايا 7 راه مقلوبة. وي عاود قلبيها انت. 5 عاود عييت قلبيها. ما ندير معاهم والو. لا والو لا بغات. لا دابا انت شنو خديتي لا فوم، خديتي لا فوم وقلبتيها. سيري للكاباري، سيري للكاباري ديالك. الوغ هي هادي الأ ديالك سيليكسيوني ديك الأ. ها لو تيست واش دايرها بقلب لا فوم. درتها درتها في لا درتي التكست كارتيف ياك. معرفتش. لا ما فهمتش أستاذ. لا واش دايرها لاصقه مع داك لو تريونغل ولا درتها بوحديها فوق منا. فوق منها. فوق منا. يلا يوا صافي. يلا خدي لا فليش نوار، لا فليش نوار، لا فليش نوار سيليكسيونيها. شوف ها هي تتبان لك ديك المقلوبه هنايا هضرنا عليها شحال هادي. انت قديتيها صافي راه تقدات. يلا رجعي لها دابا. هذيك بي تتبين لك واش الحرف مقلوب ولا لا. رجعي للدوكيمون ديالك، رجعي لي باج. لا مازال. انتهت 3 مقلوبة. وي. لا لازم غنخلي عندك انا واخا. مرحبا. ادخل. انا دخلت. الوغ بلاتي نمشي للكاباغي عافاك نشوف. تقيل شويه. فوالا الوغ هنا الوغ بلاتي هنا. هادي شنو هادي مفتوحه عندك هنا الروت. هادي حلها واش انت. تحيد ليا ما عرفت كلشي. لا غتمشي لهنا دير هنايا انيسياليزي. لاصقه. هادي دومونديتيها هنايا غانيسياليزي. مابغاش غانيسياليزي. لا قلت لك كتبقى ما عرفتش ما عييت لا ما لا لا نحيدها. لا ما بقاش تبقى لا. تنبه دابا بلاتي نشوفوا هاد الأ. نمشي للآخرى. هادي مزيانة. نشوف هنا كاين 2 فورم تيبانو ليا. كاين هادي شين شين كاينه هادي وهادي كاين 2 مرات. دونك غنحيد وحده. هادي وحده هادي مزيانه. كونترول سي. هذاك راك دايرها في قلب لو تريونغل. لاحظتي ما بديتش لها البال. راه لاصقه. سي نورمال من تقلبي عاد تقلب لك حتى هي. الوغ هنا ما غاديش انفيرسي لك هادي باسكو ديجا لاصقه فيها. الوغ لا مشينا
هنا كنترول في. ثقيل هادشي، معليش هكذا. الوغ هنا لا قلبنا تقلبنا حتى هاديك، شنو كتمشي تدير واحد لا فورم. ميمكنناش نحيدو داك تنقلبو لا فورم عاد نديرو. وي تقلب لا فورم نورمالمون. دابا هنا نقلبو لا فورم. دابا فيه زون دو تكست، هذا خصنا ما بقاش، خصوش يبقى زون دو تكست. هذا كيفاش درتي له هذا بعدا ملي صنعتيه انت؟ باش صنعتيه؟ خليتي هذا تراسيتيه بلا بليم هذاك؟ نو انا ما نطراسيش بلا بليم، انا ناخذ لا فلاش بلونش. شنو هادي مالا ولات هكذا؟ شي حاجه مبقاش فيها هنا. لي فورم عندك دي زوبسيون هنايا 17. ياك autour du polygone 18 هاهي nombre de côtés 6 nombre de colonnes. ايوا مالو تعطي لي ديفورمي هكذا؟ بلاتي نعاود بلاتي نشوف. علاش يعطيه هكذا؟ هي كيلكو شوز كي تفهم، ما تيبانليش بعدا حتى ليكرون ديالو. شنو هي؟ دير الصون دير الصون. بلاتي لا علاش هذاك تيعطيه لي هكذا مديفورمي؟ باش نكلشي واحد، نكلشي على واحد الحاجه. يلا لا هذيك سي لاغوندي هاهي. ولكن علاش هذا؟ كانت الاخرى ما مكوشياش. هذاك كنت درت له هذا لي فوطو رديتهم بحال اللي كانوا في الطابع اللي عطيتينا في القناتي. كان مسيليكسيوني بلو كوان. فوالا هذا الشيء. وهنايا باليت نيونسي غنديرو داك اللون اللي درتي انت هذا لو فون. فوالا دابا هنا عاد نديرو ديك سميتو، ولكن هنايا نديرها التكست عادي، ما نخليش لو تكست يلصق فيها. نجي لهنا نطراسي هنا زون دو تكست. شتي ونمشي نقسم لاطاي عاد نحطها، سينو راه غادي ديفورماليا. نديرو 18 خلاص كتبان لي هادشي ديالك. الوغ تك كتصغيور عندك الكاركتير مارك نيمو دو باج. فوالا صافي. دابا هنا تنظن غتعطيك ونسونطريوها. او ما فينيا. فوالا نمشي نسونطري هادشي باغراف سونطري. فوالا صافي ونجيبها نحطها تما. تنظن دابا ما يبقاش المشكل. ولكن خاص دابا انايا دابا حيت هذه ديال لو غوت بلاتي افيشاج. ها هو الافيشاج عندك هنا. بان فيه شي حاجه هنا مكوشيه. هي دي ستركتور ماسك ماسك لا ستريكسيون.
Voilà. C'est bon. Donc voilà, Anna, je sors. Alors je cède la main. ونبداو بشويه بشويه ما تبارك الله عليك راك صيبتيه ولكن سنتعلموا نخدموه افيك لي ستيل داكوغ هذا هو المهم عندي انا اوكي ولكن دابا انت درتي بطريقتك من تشوف عاوتاني الطريقه معايا انايا يبان لك عطيني شكل اخر كيفاش في الخدمه كيفاش غادي نمشيو ان شاء الله سي بون وي يلا نبارطاجي انايا طبعا سي جلال معنا وي وي نتبعكم وي واخا الوغ اول حاجه تنشوفوا في قبل الموديل ديالنا لو كاباري شنو فيه نخلي هنايا ما رقيتهاش دابا نحطوا بعدا لو تكست ونحطوا لي زيماج شنو في قبل الكاباري كاين عندي هاد لي فورم وعندي هادو وعندي هادو وعندي لانيمونطاسيون داكوغ اوكي غنمشي حتى انا الموديل ديالي ونمشي ندخل الكاباري دوبل كليك فوق لو نون ديال الكاباري باش يبينوا لي بجوج اول حاجه غادي نمشي لهنايا دابا هنا دابا خديجه ديجا خدمت غادي يبدا يبان ليها لا ديفيرونس غنديرو ريكتونغل بحال هكذا ياك وناخذ لا بلو وناخذ هاد لو بوين درنا هادشي واقيلا ديك المره نو هذه الاولانيه درناها في هذه voilà sélectionner هاد لو بوين افيك لا فليش بلونش ونطلع هكذا فوالا ونجي لهنايا وناخذ لوتي كونفرسيون دو طونجونت نجي لهنايا ونغليسي هكذا ونبارك على شيفت فوالا تعطيني بحال هاد لاكوب هادي نمشي ندير ليه لا كولور جون بحال هكذا فوالا داكوغ وندير ليه لون بورتي غنمشي لاف اكس ونكليك على هادي من بان لي لون بورتي كبير بزاف ديك الساعه كندخل لي زوبسيون ديالو اف اكس وندير اون بورتي يدخلني لا بواط دو ديالوغ ديال لون بورتي داكوغ نقسم لا ديستونس ديالو ها هي لا ديستونس ندير غير شوف ولا زوين هكذا ولكن نطلع باش يبان لي غير جوست من التحت طلعت بلونغل باش يجيني من هنايا طلعت هكذا طلعت شويه ديال الفوق هادي اوكي الوغ باش نديبليكي هذيك شنو قلنا ديجا شفناها دو لوط كوتي دابا انا خدام في مجله وهذيك المجله في لونطيت ديريكتلي غادي نعرضها شويه فوالا ديك المجله في لونطيت ديالها كاين هاد لا بوند ها هي دابا تتبان لي غير هنا وهنا وهنا ما كايناش في هادو ماشي مشكل غنديبليكي هادي ولكن خصني نكون مسيليكسيون هاد لو بوان نوار مع هاد لو بوان اللي هو هذا نبرك على الت ونكليكي على هادي فوالا اوكي دونك بقى لي مارج ديالي شنو كاين فيهم كاين هادي لي زانيمو دوميستيك اوكي نجي لهنايا نطراسي زون دو تكست على قد هاد لا مارج ديالي هكذا نكتب فيها دونك هنا لي زانيمو ناصر هادي باسكو لو تكست راه كبير زون دو تكست نطراسي فوالا بحال هكذا شوف لو تكست شحال كبير بزاف غادي نجي لهنايا ندير ليه غير 18 هكذا ولا نديرو 24 فوالا ونمشيو نكتبو لي زانيمو دوميستيك فوالا الوغ هنايا بغيت نسيليكسيون كليك على لا فلاش نوار بغيت هادشي نسونطري على هاد لا بارتي هادي نصغر من هادي بغيت لو تكست يجيني في السونتر هنايا نوريكم واحد الوغ دابا انت يا خديجه غتكوني درتي ان ريكتونغل اورانج ياك وي وعاد درتي فوق منه زون دو تكست واحده اخرى زون دو تكست فوالا لا انا ديك لا زون دو تكست فيها غندير كلشي داكوغ هادي اللي بغيتكم
نتابعوا هذه المساله هذه. الوغ لا كولور ديال لو فون ديالي بلورانج، نمشي نشوف لا باليت نونسي واش فيها لورانج، واش موجوده عندي لورانج، ما كاينش عندي لورانج. غنمشي نكليك على هذه، ندير سيليكسيوني هذه، ندوبليكيها، دوبليكي لا نيونس، لان دائما ما نبدلوش لي زوريجين. ونمشي لهنا وندير دوبل كليك ونقلب على لورانج ديالي. ها هو لورانج، فوالا جو فاليد. ها هو غنسيليكسيوني هذه. شنو دابا انا اللي مسيليكسيوني؟ لا فورم، وهذه هي لو تكست. نخلي هذه اللي سيليكسيوني ونكليك عليها، il va colorier la forme. لو تكست ديالي ملون بالابيض. غنمشي نسيليكسيوني لو تكست ديالي، ها هو طي طي، ونكليك على لو بلون. داكور، ولو تكست ديالي جا aligné vers le haut، نكليك عليها avec le bouton droit، option de bloc de texte، وندير centré. ها هو ولا في لو سونتر، يجي فاليد. داكور، هذا وجدتو بلوك واحد. درت هذيك القضيه اللي درتي راه هي فاش هي اللي كنديرو في الإليستراتور. هنايا لا، نجي لهنا، نجي لو كوان وندور هكذا، ندير شيفت وندير شيفت، فوالا، نجيب هادي مع لا مارش بعدا شويه، فوالا بحال الشكل هكذا. عاوتاني لا ميم شوز دو لوط كوتي، ندير الت، نجيبها لهنايا وندير لا روتاسيون وندير شيفت، فوالا، ونجيبها عاوتاني مع لا مارش ديالي هكذا، لا بارتي وحده من الفوق وحده من التحت. داكور، نجيبها هكذا، ربط من بعدا شويه بلاصه ليمونطاسيون، فوالا، وحده هنا وحده هنا. اوكي، دونك بقات لانيمونطاسيون. لانيمونطاسيون هنايا حيت كاينه ديك العمليه ديال انني غنقلب لو تكست ديالي، يمكن لي نديرها بليزيور فوا، ناخذ هاد لا فورم هادي. دونك بحال اللي تتعرفوا إليستراتور حتى هو لا ميم انديزاين، راه لا ميم شوز بحال إليستراتور. داكور، عندو لا فليش بلونش، لا سيليكسيونيت غير هاد لو بوان بوحديتو ونسوبريميتو، عطيني بحال هكا، كونترول زد، ولا هاد لو بوان سيليكسيوني غنديبلاسيه بحال هكا فيغ لانتيريور، اي ولات فلاش. داكور، دونك انايا ماشي هذا هو الهدف ديالنا. الهدف ديالي انني نسوبريمي هاد لو بوان، جو برون لا فليش بلونش نسوبريمي هاد لو بوان. داكور، وهادو بقى ما فيهمش الكونتور. يمكن لي ناخذ لا بلوم ديالي ونجوانيهم، جو كليك، ها فيرميت لو تراسي ديالي. اوكي، نجيبو لهنا. الوغ هادي بغيتكم ديروها بالكم بان لانيمونطاسيون ما تتكونش هنا. داكوغ، لان السيد لامبريمور فين يقطع من فوق لو تري نوار، وهاد لا بارتي ديال لي مارش يكون في قلبنا لو تكست. دونك لو تكست ديال لانيمونطاسيون تتكون، وهادي خصني نخرجها حتى لبرا، لان السيد باش يقطع باش ما يبقايش شي حاجه بيضاء هنايا. داكوغ، لو كونتور جي با بوزوان دو كونتور، يمكن لي نمشي لهنايا با دو كونتور. ها هو الصون، انا حيدت ليه الكونتور. لانيمونطاسيون باش ما نبقاش في ديك المشكل ديال بحال اللي وقع هنا، غنطراسي زون دو تكست صغيره بحال هكذا. داكوغ، ونمشي نصغر لا طاي 18 ولا بحال هادشي هكذا، ونمشي ندير نخلي كيوصل كلينيتي وندير التكست انسيغي ان كاركتير سبيسيال مارك نيميرو دو باج اكتيف. عطيني كونطا. الوغ نجيبها هنايا نسونطريها، كاينه هادي بغيت نسونطريها، وكاينه اوبسيون دو بلوك دو تكست وندير سونطري بحال هكا. حيت كاين اللي ما تقدر ما تبانلوش هادي، يجي فاليد هذاك. اوكي، هنايا لا كولور ديالها غنسيليكسيونيها ونمشي نديرها بلا كولور نوار. هاي لا بوليس ما عجبتنيش، ندير اريال ولا كاليبري بول ديتاي، يجي فاليد. فوالا، الوغ دابا هادو بجوج غنسيليكسيونيهم كونترول سي
ونجي لهنايا وندير كونترول في ونحطهم هكذا ونخليهم هكذا ونجي لهنا سيليكسيون غير هذا بلا لا زون دو تكست ونانفيرسيه في لو سونتر ديالو بلاصتو بغيتو يبقى بلاصتو اش ندير غنسيليكسيوني لو سونتر هادي هنايا داكوغ كاينه لوبسيون هنايا شوف هادي خصني نمشي نكليكي في لو سونتر ديالها وعاد نجي لهنايا نكليكي على هادي انت انفيرسي ليا لاحظتي وهادي لا زون دو تكست ديالي نزيدها شويه ندير ريس بحال هكا سي لاليمونطاسيون تكون بحال هكا نمشي لي باج ديالي داكوغ وهنايا لا دخلت في لي باج نشوف داكشي اسكو سي بون فوالا ها هي هذا سي لو كاباري انا باش نعرف راسي خدام كاباري هكذا وندير دوبل كليك هنايا شكون اللي يقول لي هذه علاش خارجه هنا هذه علاش خارجه هنا ابليكات في الكاباري كاملين جميع لي ابليكات في الكاباري ولكن هذه راه جات خارجه ما كاينه حتى شي باج عندي هنايا هنا اوكين باج انا خرجت وهي خديجه انا خرجت ليا حتى انا خرجت ليا فوالا انا نقول لك السبب باش الطريقه بها انا غنمشي نرجع للكاباري ديالي ونزوم على هذا لوندغوا لاحظوا معايا غنكليك على هذا تلقاه داخل فوق لو تري نوار ندفعوا شويه لهاد الجهه فوالا خصني نخلي لو تري نوار باين الوسط بيناتهم نعاود نرجع شوف باقي نرجع الاخر مازال ما حركتوش هذا حركو شويه فوالا نرجع مازال باقي كيتوش هنايا حيت لومبر داخل في لوطخ كوتي هذا نزيد من بعدا شويه نعاود نشوف مازال هانتوما تشوفوا انا نبعد شويه حيت لومبر دابا تا هو عطي لي في ديالو فوق انا نبعد وغنشوف شي هاهي ما بقاتش غنمشي نعاود نرجع نرجع لهنا نحاول اجيستي هذا جوست كومسا سينو فوالا نرجع هو كاين الوغ لا وقع لينا بحال هاد لوكا حيت دابا لومبر قيس ليا في لو تري نوار لا وقع لينا بحال هكا تليبيري هذاك من الكاباري هاد لو مورسو هذا كيزايد الوغ شنو لو راكورسي بور ليبيري ان اليمون دو كاباري كونترول الت ال لا كونترول شيفت et je clique على هذاك l'objet كونترول وشيفت et je clique على هذا و جو لو سوبريم سي بون لا بغيت شي حاجه ما يبقاش متحكم فيها لو كاباري اوكي كونترول شيفت عقلوا عليها كيسيون نحطها في الكونترول لا تيوري اوكي سي بون الوغ دونك فوالا نمشيو دابا ابورتيو لو تكست ديالنا سالينا لي باج ديالنا الديزاين ديالنا نشوف بقى فيه والو نمشيو لهنا نمشيو لا باج نيميرو 2 دونك قلنا لو تكست جامي ما تنديرو نمشيو لو تكست ديالنا وندير كونترول دي ونمشي نجيب ديال ماشي هذا فوالا لي ستيل راهو سميتو العنوان لو شوفال ياك الدرس الاول لابارتي الاولى سمينا لو شوفال غندير شيفت شنو قلنا شيفت علاش شيفت باش يعطيني لو تكست كامل عليك باش يحط ليا في هذا حيت دابا انا مقسمهم كل شابيتر بوحديتو غندير شيفت لو كليون جايب لك كل شابيتر بوحديتو ها هو غنسيليكسيوني كونترول ا لو باردون شيفت نكليكي ها هو وندير كوم سا كونترول ا ونمشي
نعطيه في لا طاي باريزون 14 فوالا. الوغ نكليكي في لا فلاش نوار تيبان لي لو سين بلوس، يعني كاين لو تكست اللي غادي يزيد يكمل، غنكليكي فيه ها هو ونعاود نبرك على الشيفت فوالا. ها لا سويت ديالي. وقتاش نوصل لو تكست لهنايا من ندير لي زيماج وندير لهم لابياج غادي يبوسي ليا لو تكست دو لوط كوتي. لا حبس هنا غنكليكي في لو سين بلوس ونكمل. لو تيتر ما تصدروش راسكم كلشي هنا مكتوب، غنسيليكسيوني هذا هو لو تيتر فوالا. اش نديرو كونترول اكس نطيرو ونسوبريمي لو بلو فيد وناخد لوتي تكست ونجي لهنا ها هو ونطراسي زون دو تكست بحال هاد الشكل هذا ونكولي لو تكست ديالي سي بون. الوغ لا ميم شوز هنايا هذا شنو درنا له كاليبري ريغيلا 14 دونك هنايا نعاود نصيبو هذا هو الاول باش تحضروا معايا كومون جو في فير. اولا غنسيليكسيوني هذا ياك وغادي نمشي نعطيه باغ اكزومبل في لو تيتر 36 كاليبري بولد ايطاليك نعطيه في لا كولوراسيون روج سي لو تيتر هذا لو روج هذا ونمشي نسونطريه. هادشي غنسجلو عندي في لي ستيل دو باراغراف. الوغ باش نسجلو سي ديجا هادشي خلينا قبيله شتي. الوغ الا مشيت كليكيت في هاد كرون تيتر راه غادي علاش لا بلاتي بلاتي ما غاديش نديرو هادشي، هادشي كلشي سوبريمي. لي ستيل القدام نتوما باش شرحت لكم قبيله وي باراغراف فوالا هادو تيكونوا باغ ديفو فيه داكوغ. يلا نعاود نمشي نسيليكسيوني هذا داكوغ نجي ندير الت يجي كليك على هذا فوالا. هذا شنو قلنا نسميوه تيتر حيت ما عندناش انا كرون تيتر و تيتر غنسميوه نيشان تيتر فوالا داكوغ. تيتر هادي مكوشيه بابيرسي ولي زيلمون ديالو هما هنايا يجي فاليدي اوكي. بالنسبه هنايا سو تيتر نمشيو نعطيوه حتى هو واحد 18 بولد ايطاليك ولا كولوراسيون نعطيوه باغ اكزومبل لو فير فوالا 18. نمشي ندير الت جو كليك هنايا نسميوه سو تيتر sous-titre et je valide OK. واو بقات 15 مينوت داكوغ. باراغراف نمشيو للباراغراف الاولانيه، الباراغراف الاولانيه هي اللي غنقيس نسيليكسيونيها كاليبري نديرو لها 14 ندير ليها هنايا ايطاليك معرفو نبدل ليها لابوليس نديرو اريال باش يبان لكم فوالا. نديرو اريال وندير الت مشات لي لا سيليكسيون حتى مشات لا سيليكسيون خصني تبقى 14 اريال ايطاليك غندير الت ونجي كليك على هادي نسميها باراغراف. ها هي هيدو ديك لا بغينا تخليها ماشي مشكل. وهادي مكوشيه هادي راه مهمه اوكي صافي. الوغ هنايا باراغراف انا ندخل في كل باراغراف ونكليك على باراغراف هو عطاني لي مون ديالها. هذه كذلك باراغراف وهادو كلهم صافي تيتشونجو كلهم ياخدو الباراغراف فوالا صافا. سو تيتر كاين عندي غير هذا واقيلا ياك واحد فوالا وهذا ها اوكي. دونك هما شي داكشي بحال شي حاجه سجلناها بحال اللعبه ديال ان شاء الله نشوفوهم في فوتوشوب دوزيام اني لي سكريبت سور فوتوشوب داكوغ اوكي. دابا سي با دابا باينه هذه ديال الستيل. ندخلو بغيت نوريكم حويجات واحد اخرين في قلب لي زيماج هنايا لي زيماج افيك لي كوا اغوندي
داكوغ هادي وهادي وهادي داكوغ هذا هو الهدف اللي بغيت انا نوري لكم دونك كاينين فعلا كاين غير جوج ديال لي سو تيتر دونك هادي كون اغوندي هذيك هذا ونوري لكم فين كاينين القلب لان من بعد هادشي تصايبوا بوحديت من بعد اول حاجه غنزوم على هاد لوندروا وغناخد ريكتونغل ونطراسي ريكتونغل اللي ندير فيه ليماج ديالي هنايا ريزون هنا هو من لا مارش لا مارش داكوغ وغندير كونترول دي ونمشي امبورتي ليماج ديال لو شوفال شكون هادي لا هذا ياك وناجستيها كونترول الت شيفت سي هاي تاجستات اوكي الوغ قلنا فيها ليكو اغوندي بغيت ندخلكم لواحد لاباليت مهمه بزاف حتى هي غادي نمشيو لاوبجي اوبجي اوبسيون داغوندي جوجو عندكم اوبجي حيت بالنسبه للستيل هضر عليهم بزاف ياك وي بون دونك راه من بعد تحط له تكست بقات ديريكت تكليكي وتسيليكسيون ولا ما كانش شي حاجه مفهومه سجلوها عافاكم الا كانت شي حاجه ما مفهوماش ونونجيستري سور ان كارني ولا في واحد الروجيست الحصه الجايه نبداو هاي الاولى نشرحوها عاد افونسي ما افونسي حتى نكونوا فاهمين داكشي اللي داز وحنا غاديين وحنا تنافونسيو بشويه بشويه داكوغ اوبسيون داغوندي نكليك على اوبسيون داغوندي كيدخلني في هاد لاغواط عافاكم هنا نمشي نفتح هذيك الاوبسيون وغنمشي ناخذ هادي هادي فيها نقطه زرقاء فيغ لو هي ديال هاد لو كوان وهذه نقطه زرقاء لتحت ديال هاد لو كوان وهذه ها هي ديال هاد لو كوان وهذه من التحت ديال هاد لو كوان فوالا اوكي غنمشي لهنايا الوغ الا جيت لهنا ودرت اغوندي ها هي تتعطيني لاغوندي عليهم كاملين علاش باسكو كاين لو شيناج اكتيف دابا هاد القضيه ديال لو شيناج ولات تتوضح لكم ملي تكون لو شيناج لا بغيت نبدل كل وحده بوحدها ديزاكتيفي لو شيناج داكوغ نمشي نزيد غندير ابيرسي كما درتو شوف ما تيبان لياش ها هو غادي يبانو ليا غنمشي ندير اكزاجيري هما تيبانو دي كوا اغوندي يمكن لي نقص عاوتاني فوالا ندير الشكل اللي بان لي ندير 10 وقيلا 10 مزيانه هكذا يجي فاليد فوالا فيها وقيلا جو كوا لومبر ياك سي صا فيها واحد لومبر نرجعو ليها نسيليكسيونيها ونمشي ندير لها لومبر لومبر بوتي ها هو افاسي هذاك الشيء لي ديسان ديالي ولومبر بوتي ونقص ندير يجي فاليد الوغ شكون اللي يقول لي شنو ناقص هاد ليماج هادي شنو ناقص فيها لابياج لابياج فوالا بيان لان لابياج هنا شحال ما تيديرها هكذا وتقول تيبان لي لو تكست شويه جات ما ملاصقاش معاه والوغ الا مشينا حطينا لوباسيتي شوف كاين تحت منو التكست نخلي لوباسيتي ديالها هابطه داكوغ الوغ لا نسينا سي غاف فينيتر هنا فين كاينه لاباليت دابياج فينيتر ابياج دو تكست فوالا هذه فورما كاري نازل فورما كاري هي درت لي لابياج مي شوف تيبقى لي لو تكست لاصق فيها باسكو كاين لا سيبراسيون بين ليماج ديال التكست كاينه زيرو غنكليكي في لا فلاش هكذا وندير 3 ملم داكوغ ليماج اللي كاينه حداها من هنا غادي نمشي ندوبليكي هذه نجيبها عندي لهنايا داكوغ نخلي ليها لابياج ونطلع ليها لوباسيتي هذه نطلع ليها لوباسيتي ديالها وهذه حتى هي نطلع ليها لوباسيتي ديالها ولكن لي كوان الديكور اللي كاين فيها مختلفين مختلف مقلوب داكوغ غنمشي لهنا غنمشي ندير اوبجي اوبسيون داغوندي انتم عرفتي دابا لوندغوا ديالها وراه كاينه حتى هنا شتيوا ها هما انا بلات الوغ غنمشي ندير هذه انفيرسي اغوندي انفيرسي عطات لي هكذا نقص لا ديستونس بحال هكذا
portée, je valide. Faire l'habillage, très bien. CTRL D, خليها sélectionner CTRL D ونمشي نجيب لها l'image ديالها اللي هي هذه. فوالا. اوكي. بلا ما نتعذب نعاود نطراسي نمشي نشوف لوطخ. هذه فيها هادو مختلفين، الوغ ماشي مشكل، نرجع لهادي ندير الت ونديبليكي هادي. داكوغ. الوغ اول حاجه بعدا فيها لابياج سي بون، نجي لهادي نمشي للاوبجي حيت هنا راه هما مفتوحين هنايا، شتو؟ هادي تعطيني لاغوندي ولا هادي وهادو هما لي ميزيور، تعطيني على لي كاتر كوتي. لا انا بغيت كل كوتي بوحديه، دابا هادي فيها لاغوندي الا جيت درت هكذا غيبدلهم لي كلهم. نو انا ما بغيتش هكذا، ندير كونترول زد. انا بغيت اوبسيون داغوندي هي اللي تعطيني نتحكم في كل كوتي. نحيد اولا لو شيناج، نمشي لهنا نقول ليه هاد لو كوان بغيتو نورمال 100 وهذا حتى هو للفوق هاد لو كوان 100. داكوغ. وهاد لو كوان اللي فيه لاغوندي بغيت نزيد له في لاغوندي ندير 20 وهنا كذلك لتحت ندير له 20. دونك هذا كله تعطينا واحد الجماليه في لو دوكيمون ديالنا. اوكي احنا رجعنا لقاو بان من درنا لابياج لو تكست الى ايتي بوسي. ها هو تيبان لي لو سين بلوس. ردوا البال راه لكم هاد المساله هادي، نمشي كليكي فيها وندير شيفت ونجي نطلق لو تكست. انا برك على شيفت باش نعرف بلي برك على شيفت تتبان لي واحد الاس عندكم تما. ندير شيفت اي جو كليك فوالا يعطيني لا سويت ديال لو تكست ديالنا وخلاص. هاد ليماج ها هي تتبان على الدوكيمون ديالي كامل. نجي لهنايا نديبليكي هادي ما بدلتهاش، كونترول دي سي با لو موديل ديالها هذيك لو شوفال اللي هاز الابيض سيليكسيونيها كونترول دي ونمشي نجيب ليماج بلا ما نعاودو نطراسيو. نوريكم الطرق اللي اسهل. فوالا تيرومبلاسي اجوستيا مقاده باسكو انا لازم ديجا عندي مقاديه وفيها لابياج واجوستيا. ندير هكذا ونكبر لو بلوك ديالي هكذا. فوالا. الوغ شنو ليماج اللي كاينه فيها هادي؟ نجي لهنايا نابورتي فيها ليماج كونترول دي هادي جو فاليد وناجوستيها لان شو لو بلوك فين واصله لاطاي ديالو حتى لهنا. الوغ بوطون دغوا اللي محرش لاكوسي بوطون دغوا اجيستمون رومبليغ لو بلوك بروبورسيونيلمون. ولكن واخا درت ليه رومبليساج بروبورسيونيلمون ليماج جات لي على الفوق ماشي مشكل. نجي كليكي هنايا جي سيليكسيوني ليماج ونربطها وانا برك على شيفت هذا ديال لابارتي اللي بغيتي تبان. فوالا عرفتي شنو جو كليك على اليسار قال لي لا كبر لو بلوك شويه نشد هكذا كبر لو بلوك. داكوغ. فوالا ها ليماج ديالي تتبان ليا بيان اجيستي خليها بحال هكا والابياج راه خدام. دونك مين بغي ندير لابياج عارفكم ملي تبغيو ديروا لابياج ما تسيليكسيونيوش ليا ليماج. هادي سي ليماج هذا اللي تيبان واحد الكونتور مارون سي ليماج. داكوغ. الوغ بغيت ندير لابياج il faut sélectionner le bloc هو اللي تيبان بلا كولور بلو. سي لا ميم شوز. الوغ شنو كاين اوتر شوز بالنسبه للستيل هضرنا عليه هنايا. هادي سي فونتيزي. هادو خلاص هاد ليماج فيها البيزوتاج هادي فيها لو كونتور بروغريسيف البيزوتاج هادي وهذا هذا بيناتها فيزيون اونتر لي زيماج. نمشي لهنايا نمشي لهادي باغ اكزومبل ونعزل فونتيزي. فونتيزي هي هادي فوالا تعطينا الديزاين كيجي واعر. داكوغ. وعاد زدت ليها تصور هادي دابا هي جات زوينه كي جات. شوف لا حيدت لها لومبر با دومبر. فوالا لا حيدت لها لومبر ولكن نزيد ليها كونتور بالخضر. فوالا هو هذا. دونك لان الديزاين سي كما اللي تيقولوا زوق تبيع.
شنو ان ديزاين والمجلات حتى تلقوا المجلات سون كلاس سون كلاس عرفتكم نبداو ندخلوا دابا من بعد نقول لكم هاد المجلات اللي بداو تشوفوا فيهم ديزاين كيفاش داير فيهم. واش كاين عندي شي وحده هنايا. اهم حاجه هو يفو سانسبيري ريفيو من المجلات، يفو سانسبيري من المجلات ديالنا. نسالكم شويه هكذا نسد هذه مجلات كنت نتيليشارجيهم شحال هذه كنت قلتها لكم جو لوط فوا. فوالا شوف هي هذه مجله، شوف هانتوما فوالا شنو لي زيماج ها هو لي سومير انسي دي سويت. هادشي راه يمكن نكري دي فلاير. هادو مجلات تيهضروا على فوتوشوب كنت نتيليشارجيهم ونقرا فيهم مهمين بزاف. فوالا هادي شحال كولون هنا؟ deux colonnes, voilà. Parce que les images sont fusionnées. À l'alimentation صغيرة هنا لتحت. هادو شوف تيخرجوا دوكيمون كامل. فوالا. شوف دازاين؟ هادشي راه فلاير هذا فلاير ديال ان جو ولا شي حاجة بحال هكا. داكور. هذا شوف هما لي باليت تيشرح لك لي كارت كيفاش غيديروا باش يوصلوا لهاديك ليطاب هذه كيفاش يحطوها في هذا لوندوا. داكوغ. الثقافه ما فيها باس مرة الثقافه عامه مهمه بزاف. اللي بغا بحال هادشي راه عندي في البيسي هاري قول لي صيفط نصيفط. داكوغ. دونك وقيلا هانتوما حاولوا تخدموا ليكزومبل. لا حصلتوا في شي حاجه ولا هذا نقدر نشرح لكم في الواتساب ولا شي حاجه. سينو ان شاء الله الاربع مع 6 ان شاء الله نكملوا هذا ليكزومبل وندخلوا في ان اوتر اكزومبل باش نافونسيو شويه. حيت هذا راه تقريبا براسك ساليناه، غير نعاود ندير لي تذكير فقط ونزيد نشرح شويه بزايد وندخلوا نقدروا نديروا الحصه الجايه ان ديبليون باش تعرفوا بان ان ديزاين اون بو فير ميم دي كارت دو فيزيت سور ان ديزاين، دي فلاير، دي زافيش، دي بوندرول اي دي كاتالوج بحال داكشي ديال مرجان واسواق السلام وهذا، او بيان دي ريفيو دي بوكان دي ليفر. داكور يمكن يدير فيه كلشي. داكور. يلاه تبارك الله عليكم. شكرا شكرا. 7:30 هادي ياك 7:30. 7:30. باش شويه يدخل نوتخ بروف مورايا 7:28 واقيلا. فوالا 7:28. دونك ان شاء الله نهار الاربعاء ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله. داكور استاذ. يلا بسلامه خديجه. بسلامه سي جلال. السلام عليكم. سلام استاذ. سلامه تبارك الله عليكم.